المواطن صار في قلبه لهيب وغصة بين نارين، التنفس كتمته واخراجه، صار ضيق الصدر مزمن والعلل مرتصة، كل ضلع يشيل له عبره تزيد إحراجه، والعمر ما يقبل التقسيم ربعه نصه، لجل يقسمها الوزير ويرتفع ببراجه. يا ابو متعب شعبك الغالي تشوه فصه، حولوا أرضك تحت شعبك سعير وصاجه، والفقيرة ما وراها في حدود الجصة، غير تمر من جفافه يطعنه مخراجه. جت تبي تاخذ من حقوق المواطن حصة، جت تبي تاخذ من حقوق المواطن حصة، ما درت إن المواطن موتته في علاجه ما لها حيلة، ولكن حقها يقتصه. الله اللي يهلك الظلم ويدك سياجه، والوزير اللي نقول إن الأمور تخصه، قدم الأيباد للطفلة وعاد أدراجه، قدم الأيباد للطفلة وعاد أدراجه. يا الوزير إن كان باقي لك ضمير وصه، عافيتها ما تعوضها الدرر ومواجه، حاول يلف الحقيقة والغضب يمتصه، والله الساتر فضح تصويره ومنتاجه، والمقص اللي تشيله ذمة من قصة، قصقص عروق الحياة وجاي في الإحجاجه، والتخصص لو عطوه الأيدي المختصة كان ما جاف السعودية بشر محتاجه. يا ريهام يا ريهام، القصة أكبر من مجرد قصة، والخطأ أكبر من الأعذار والديباجة، اكتبي من دمك المظلوم سطر ونصه، عند ربي يا وزير الصحة بنتواجه، عند ربي يا وزير الصحة بنتواجه. والسؤال اللي جوابه يا الربيعة غصة، هل بعد ذبح البني آدم بقالك حاجة؟ هل بعد ذبح البني آدم بقالك حاجة؟